السلام عليكم. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد الجلابه اللي عاد ساليتها بالراندا ويد المعلم. وهذا سمحوا لي التصوير راه ماشي لون الجلابه هذا اللي عطاني التصوير، راه لون الجلابه bleu marine، bleu راهي من الماء. هذا هو اللون ديالها، هذا هو اللون ديالها. اما ملي تندير هكا كيعطي لون اخر. ها هو اللون ديالها bleu. هذه هي الخديمه، نحاول نوصلها لكم. هذه هي ديال رندا حصيره والدولار فوق منه الدبانه يد المعلم. وهذا الضريس كيعيطولو البراد، ها هو. هذا الطويق ديال الجلابه ديالنا. وهذه الهبيطه كتهبط هكا على غريزة، على جوج غرزات او على غريزة. ها هي هذه. هذه راه شبكة ما فيها لا زواق لا والو، لحقاش كيكون الزواق ديال المعلم ما يمكنناش نديرو فيها الزواق لداخل باش ما تجيش مستوكيه بزاف وتجي انيقه. هذا الطويق وهذا القب ديال الجلابه ديالنا، ها هو. هذا هو حتى هو سوا بالضريس ويد المعلم. هذا القب ديالنا كيجي على هاد الطريقة هذه حتى هو، كيجي شي حاجة زوينة. وهذه الحلة ديال الطوق ديالنا، سمحوا لي، هذه الحلة ديال الطوق. دابا ندوز ان شاء الله للكميمات. ها هما الكمام حتى هما كيجيو على هاد الطريقة هذه، حتى هما بالدريس ويد المعلم. ها هي الدرس وخدمه المعلم. ها الكميم الثاني. كنتمنى يكون التصوير واضح، وسمحوا لي بزاف الا كان التصوير فيه شي قلة اضاءه ولا هذا، سمحوا لي. وكنتمنى ان شاء الله في التعليقات تقولوا لي الراي ديالكم في هاد الجليبه هذه. وهذه الفتيحه في الجناب، هي فتيحه كتكون في الجنيبات، هي كنديروا لها حتى هي الشويكه ال finition. هذه فتيحه. وهذه هي الجليبه. دابا ان شاء الله غندوز نوريكم القميص ديالها. هذا هو القميص ديال الجلابه، هو هذا حتى هو براندا حصيره. ها هي. هذا غير السقلي اللي كيبغي تحت الراندا، ها هو ديال الجوهرة، ها هي. وهذا الزواق ديال المعلم ودرنا فيه العقيقة دي توبي، هي باش يعطيه الاناقة ويعطيه ديك اللمعان اللي فيه. هذا هو الطويق. القميص. هذه الهبيطه هي على جوج غويزات، هذه الجميع حتى هو جميع العقدة كيجي زوين. هذا هو الطويق ديالنا، هو هذه الدورة العنق ديال الطويق، هي حتى هي بلاندا والدريز البراد ها هو ويد المعلم. هذه كتجي شي حاجة زوينة ومشيكه، حتى هي بلا زواق بلا والو في الحصيرة، لحقايش الزواق كيكون مبرد الحصيرة، ما يمكنش نديرو الزواق فرنطه كما قلت لكم. هذه هي الطويق ديال القميص ديالنا ديال الجلابه. دابا ان شاء الله غادي ندوزو اليديدات الكمام ديال القميص. سمحوا لي راه انا كنصور بيد وكنعاود بيد. هالكم ديال القميص حتى هو بالدريس، هو دريس ويد المعلم. وهذا هو القميص ديالنا ديال الجلابه. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتقولوا لي الراي ديالكم في التعليقات كي جا الخديمه وكي جا الزواق واللوين. كنتمنى ان شاء الله في التعليقات تقولوا لي الراي ديالكم، كيهمني بزاف. هذه الفتيحه ديال القميص، ها هي الفتيحه ديال القميص حتى هي بالشويكه، ها هي هذه. كتجي زوينة بزاف هاد الخديمه هادي، كتجي مميزة، ما كتجيش غير راندا، كيجي داخل يد المعلم وكتدخل يد الشباكه، هاي الدولار والدبانه. هادي ونتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم وقولوا لي في الكومونتيرات الراي ديالكم. وهذه هي الجليبه بالقميص ديالها، ها هي. واللي بغات شي حاجة مرحبا مع المعلمة شريفه نفاس، اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا. وكنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا. سمحوا لي بزاف. وبالسلامه عليكم، ونتلاقى ان شاء الله نتلاقى بكم ان شاء الله بشي موديل جديد. بالسلامة.